هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنتناول خطوات استبدال شاشة لينوفو IdeaPad Gaming 3 بشكل مفصل. إذا كنت تواجه مشاكل مع شاشة جهازك مثل وجود شقوق أو عدم استجابة، فالأفضل أن تبدأ بتشخيص المشكلة. يمكنك القيام بذلك في المنزل أو زيارة مركز صيانة معتمد. الخطوة 1: التحضير للأدوات. قبل أن تبدأ، احرص على تجهيز الأدوات اللازمة، وهي مفك براغي من نوع T5، مفك براغي صغير، أدوات فتح بلاستيكية، ومكان مريح للعمل. الخطوة 2: إزالة الشاشة القديمة. ابدأ بفصل الجهاز عن مصدر الطاقة وإزالة البطارية إذا كانت قابلة للإزالة. بعد ذلك، استخدم المفك لإزالة البراغي التي تثبت الإطار البلاستيكي للشاشة. بعد إزالة البراغي، استخدم الأدوات البلاستيكية لفتح الإطار بلطف. الخطوة 3: فصل الكابلات. بمجرد إزالة الإطار، ستظهر لك الشاشة. ابحث عن الكابلات المتصلة بالشاشة وقم بفصلها برفق. احرص على عدم تمزيق أي كابلات. الخطوة 4: تركيب الشاشة الجديدة. قم بتوصيل الكابلات بالشاشة الجديدة بنفس الطريقة التي تم بها فصلها. تأكد من أن كل شيء متصل بإحكام. بعد ذلك، قم بتركيب الشاشة في مكانها وثبت البراغي الخاصة بها. الخطوة 5: إعادة تركيب الإطار. بعد تثبيت الشاشة الجديدة، قم بإعادة تركيب الإطار البلاستيكي وثبت البراغي. تأكد من أن كل شيء في مكانه الصحيح. الخطوة 6: اختبار الجهاز. قبل إعادة تركيب البطارية، قم بتشغيل الجهاز للتأكد من أن الشاشة تعمل بشكل جيد. إذا كانت الشاشة تعمل بشكل سليم، يمكنك إعادة تركيب البطارية. تشخيص مجاني وخدمة استلام من المنزل. إذا كنت غير متأكد من قدرتك على القيام بهذا الإصلاح بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمات التشخيص المجاني. اتصل بمراكز الصيانة المحلية واستفسر عن خدمة استلام الجهاز من منزلك. تقدير التكلفة. تتفاوت تكلفة استبدال الشاشة حسب نوع الشاشة والمركز الذي تتوجه إليه. عادة، يتراوح السعر بين من 100 إلى $300 أمريكي. اطلب تقديرا دقيقا قبل البدء في أي إصلاح. باتباع هذه الخطوات، يمكنك استبدال شاشة لينوفو IdeaPad Gaming 3 بسهولة وفعالية. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.